صباح الخير. Welcome to my YouTube channel. أنا أودي ودي لايف وأودني. النهاردة هعمل المشروب الأساسي اليومي وهو الديتوكس المناعة أو الاميونيتي شوتس. وقبل ما نبدأ ما تنسوش تشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديدة. أنا بعمل العصير ده كل يوم الصبح وبشرب منه طول اليوم زي الديتوكس ووتر. فايدته انه مليان فيتامين سي مهم جدا عشان مناعتنا وبشرتنا، مع شوية اضافات كده عشان نعلي عملية حرق الدهون. مكوناته: برتقانة، واحدة جريب فروت، ليمون. نعصرهم بالعصارة ودي طريقتي المفضلة، أو ممكن نضربهم في الخلاط ونصفيهم. نضيف عليهم نفس المقدار مية، وحلقات من الفواكه أو الأعشاب. نبشر جنزبيل فريش وقشر ليمون ونضيفهم للعصير. ونقلبهم كويس. وبس. أتمنى تقضوا يوم جميل. قولولي لو الفيديو عجبكم، متنسوش تشتركوا في القناة وتشاركوا الفيديو مع كل اللي بتحبوهم.